واحد السيدة واحد النهار حدا واحد الملعب، واحد الساحه اللي عبارة عن واحد الحديقه كبيرة نايض فيها الاشجار مختلفه، وكان فيها الشجر ديال ال sapin، كانوا داروها هذه فاش كانت في البداية ديال ديك المناطق الخضراء اللي دارت في المغرب، ديك الحزام الاخضر، عندها علاقة بالحزام الاخضر اللي كان ما بين الرباط والدار البيضاء. شي واحد الحزام الاخضر اللي داروه، كانوا تيجيو الناس ما تيلعبوا الرياضة مع الصباح، كما هو الشأن في جميع المدن المغربيه. كاين اماكن تلعبوا فيها الناس الرياضه، بحال عندنا هنا في قنيطره كاين الغابة ديال معموره، تيمشيو الناس تما تيجريو وهذا. كاين الناس تيجيو جنب البحر، كل واحد فين تيمشي. كانوا الناس تيمشيو ديك البلاصه. هذيك البلاصة كان فيها الشجر بزاف، يقد واحد يتخبى فيها، يقد واحد يدخل الطوموبيل هي وما يبانش. كان الشجر بزاف، الناس تيلعبوا بلاصة اللي الرجال تيمشيو ديك الشجر اللي كثيفين ومغبقين، اللي هما عيالات تيلعبوا بلاصة اللي باينين وواضحين. واحد الوقت بقات واحد الصباح واحد المراة تتغوت تتغوت وسط ديك الغابه، تتغوت تتغوت وتحت الارض وهذا. شي ناس تيلعبوا تما الرياضه، سمعوا الغوات، مشاو تيتجاراو، جاو عندك امراه: مالك ما مال؟ قالت لهم راه واحد خياتنا تكرفسوا عليا، وحدين تكرفسوا عليا وراه دخلوا ديك البنايه. كانت تيتبنى واحد الملعب تما وشي عمارات، راه شفتهم دخلوا ديك البنايه. شحال هما؟ قالت لهم اربعه الناس. اربعة الناس فين مشاو ما مشاو هذا ما هذا. هي تتعيط كذا، عيطوا لي عافاك على هذا الرقم. عطات واحد السيد واحد الرقم، قالت له: خويا هذا الرقم هذا يجي الراجل ديالي هذا ما هذا، هذيك طوموبيلتي محطوطة تما، راه كذا راه كذا راه كذا. الناس عيطوا على راجلها. شي وحدين مشاو تيقلبوا ديك البنايات، تيشوفوا داك اللي لابس جاكيطه حمراء ومعاه واحد ديال الطربوش طويل، والناس تيقلبوا tâtonner تما. ديك البناية فيها بزاف ديال الخدامه، بناية تيبنيو. جا راجلها. راجلها كان من الرتباء ديال الدرك الملكي، gradé في الدرك الملكي. جا في السيارة ديال الدرك الملكي، وصل عليها، قال لها: شنو كاين؟ قالت لي: راه تكرفسوا عليا، شدوني وتكرفسوا عليا واغتصبوني وتشدوني. انت فين كنتي؟ قلت لهم: كنت في ذاك وقت الطوموبيلتي تما، وكنت في ذاك وسط الغابة لداخل، حطيت طوموبيلتي وبغيت الهواء، بغيت كذا، ما خرجوا لي من الجناب، وراه شفتهم دخلوا ديك الجهة ديال البناية وهذا وهذا وهذا. هذاك عيط، ذاك الدركي عيط، جاو ثلاثة الدركيين، جاو حضروا لعين المكان. المرة الاولى جا غير بوحدو، حضروا ثلاثة ديال الدركيين، دخلوا مع المراة وقال: اجي ورينا تما. بقى يدخلوا البنايه، واحد وقت دازوا لواحد الجهه، واحد اربعة جالسين في واحد البيت تما بنايه. قالت لهم: هما هادو هما هادو. شدوهم دوك الدراكين، شي ناس عاونوهم. هادوك الناس تيغوتوا: ماشي حنا، مالنا ما مالنا. هذا تيعطيه تصرفيقه، هذا تيعطيه بنيه، طلع يا ما طلع. هبطوا دوك الناس، طلعوهم كلهم الطوموبيل ديال الدرك الملكي. المراة قال لها: زيد الطوموبيل ديالك تبعينا. تبعتهم، مشات المراة. مشات المراة وصلت معهم الدرك الملكي. تيقولوا الناس، البوليس اللي متبعين هذه القضية اللي عطاوها ليا، تيقولوا بانه ديك المراة داوها، عيطوا لهم داوها المستشفى باش تاخذ العلاجات الاوليه. الناس بقاو تما. البوليس كانوا تعلموا باش يجيو لعين المكان. لما جاو البوليس لعين المكان قال: ما ودي راه داهم الدرك، راه واحد المرة اللي كان اغتصبوا شي وحدين في هذه الغويبه هذه، راه داهم الدرك الملكي، داهم الدرك، يا اربعة هما داهم الدرك. هذيك البلاصة تحت النفوذ ديال الشرطه، الدرك تاع الشرطه. جاو لعين المكان لقاو الدرك داهم. جاهم قضية شوية غريبه، باش يديهم الدرك، ربما هذوك راه شدوهم الدرك باش يعطيهم لينا. مشاو هذوك البوليس عند الدرك الملكي مع ضبط الشرطة القضائيه. مشاو، قال لهم: ودي كذا كذا. قال لي: سير عند commandant فلان. دخلوا عنده، دخل عند commandant فلان اللي هو معني بالامر. السلام عليكم. السلام، بخير. قال لي: مالك، شنو كاين؟ قال لي: هذوك تكرسوا لي على مرات ديال الرياضه، شدوها تكرسوا عليها. فين هما؟ ها هما. تلقاو هذوك الناس مكتفين بيديهم، بناية مساكن، واكلينها واكلينها وجالسين. قال لي: دابا شنو غنديروا؟ خصنا نعرفوا اش غنديروا. قال لي هذاك ال commandant: انا غنصوبوا لهم التقرير ديالهم، ال rapport ديالهم، وراه عندهم الاعتراف، معترفين بانهم اغتصبوا، قدموا المحكمه. ربما هذاك ال commandant ما تعرفش خدمته في ذاك الوقت، ذاك الوقت ما تعرفش هذاك السيد، ربما ما تعرفش اش خصو يدير، ما خصوش يدير. قال لي ذاك الضابط، قال لي: ودي نخبروا السيد وكيل الملك بهذه القضية هذه. قال لي: واخا، لان ذاك الدركي فات لي ما خبرش وكيل الملك. هذاك خبر وكيل الملك. ذاك الشرطي قال لي: شنو كاين؟ قال لي: اودي اش كاين اش كاين اش كاين؟ هذا الشرطي هو تيعاود لي. قال لي: نعم. الضابط قال لي: اش كاين؟ دابا عند الدرك. قال لي: علاش عند الدرك الملكي؟ قال لي: لا، راه مشاو تما هزهم. قال لي: دوز ديال ال commandant دوزو. قال لي: واش جبتهم شديتهم عندكم؟ قال لي: ايه. قال لي: عطيهم البوليس، عطيهم الدار، عطيهم الشرطه، لان وقعت في بلاصة ديال تحت النفوذ ديال الشرطه. قال لي: عطيهم لهم. هو يعطيهم لهم هاكا سيدي. commandant قال: ما غنمشي معكم لان الامر ديال مراتي. انه واخا تكون مراته نعم ويكون في الدرك عند الدرك الملكي نعم، ما خصوش هو يتصنت لهم، يتصنتوا دركين اخرين هما اللي يتصنتوا، لانه هو تا هو ضحيه، زوجته. ماشي غيقول يدير في المحضر: انا زوج الضحية كذا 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 وداروا داروا. ما مقبولة شيء، واحد ما مقبولة شيء. كان ضبط السلطة القضائية اللي عندهم الصفة الضبطيه. الصفة ديال ضباط الشرطة القضائية حتى في الدرك الملكي، يعزل واحد اخر اللي غيدير هذه المسطره، وكان تحت النفوذ ديالو. ولكن دابا تحت النفوذ ديال الامن، عطاو الناس بربعه، داوهم البوليس ومشى معاهم داك. جابوا المراة، داروا معاها مواجهه، تتقول سيدي انا تلعب الرياضه، يلاه هبطت من طوموبيلتي تنصاوب السبرديله ديالي وداك الشيء، جادو هاد الناس هادو سيدي، خرجوا لي بربعه، سدوا لي فمي يا سيدي، تيحوني، تيضربوا فيا سيدي، دا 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 دا. من هربوا بقيت انا خوت، اش داروا لي اش داروا لي اش داروا اش دار لي. المراة مكرفسه، حوايجها مكرفسين، ولكن هاد الربعه تيقولوا لا ماشي حنا وما درنا والو، بان قال في حادثه تبوس، تشدوا في حادثه تبوس، لان حادثه تبوس من الاركان ديالها ان الجريمة تتقع واحد الجريمة ولم يبدا على واحد الوقت كبير، جريمة وقعت في ديك الساعة تشدوا ديك الساعة، اذن هادو داروا في ديك الساعة وتشدوا في ديك الساعة حادثه تبوس. ولكن واش هما تشدوا في ديك الساعة؟ واش هما؟ المراة باقي عليها هذيك الاثار ديال العنف، باقي كل شيء بعين المكان، ولكن واش هما؟ ذاك ال commandant ديال الدرك تيقول لهم ودي راه اعترفوا لي، قالوا هما. البوليس السيدة تقول هما هاد الناس اش داروا لي، هذا اللي شدني الاول، هذا طيحني، هذا ضربني من النص، هذا دار ليا، وهذاك سد لي فمي، هذا دار مشكل. داروا المرة المحضر ديالها، دفعت واحد الشهادة طبية اوليه اللي جات من السبيطار عطاتها لهم. commandant قال لهم بقاو معايا في الاتصال، انا غادي نمشي نصلح الوكيل الملك بالضبط وندي مراتي. مشات دا مراتو عند السيد وكيل الملك، قال لي اش كاين اش كاين. وكيل الملك عاود عطات تعليمات جديدة للكبوس باش يزيروا مع هذوك الناس، ما يضحكوش معاهم، هادو راه شدوا مراة متزوجة تلعب الرياضة وداروا داروا داروا. الضابط اللي خدا هذه القضية، خدا التعليمات، نزل عليه واحد الثقل كبير، ثقل ديال commandant ديال الدرك الملكي، ديال مرت commandant ديال الدرك الملكي، ديال بعض الشهود اللي خداو واحد الجوج قال لهم ايه هادو راه حنا دخلنا بغا يهربوا لنا، زادوا فيه شوية مليحة، شديناهم عاوناهم كذا كذا، جاو ال commandant ديال الدرك الملكي. السيدة تتهضر غير مشقة كما تيقول، كلشي داروا ليه محاضر. بقى المواجهة في محضر المواجهه، المراة تقول هادو هما اللي داروا لي وفعلوا تركوا لي. هادوك الاربعة تيقولوا دير حنا بناية راه خدامين في البني، واش كنا درنا هادشي كنا هربنا، حنا خدام في البني وجينا للبني، كنا دايزين من تما، حنا ما شفناهاش كاع، حنا مشينا تقدينا ودزنا، حنا مشينا تقدينا ودزنا وشفناها مع واحد السيد واقفة، واحد تيقول انا شفتها عند واحد السيد واقفة هي وياه تما حدا الطوموبيل، حنا كملنا طريقنا. ما تصنتوش اليوم، قدموا المحكمة، قدموا المحكمة، دازوا عند نائب وكيل الملك، عند وكيل الملك صيفطوه من الحبس، بقاو على ذمه التحقيق، بقاو في الحبس، دوزوا واحد المدة في الحبس. الغريب في الامر ان ثلاثة في المحاضر ديالهم تيقولوا حنا راه فعلا حنا ما حنا دزنا ما شعرنا شيء، وبانت لنا مراة بوحدها ومشينا لها وشديناها واغتصبناها وكذا وكذا وكذا. كما قال ذاك العميد تيقول لك ما داوش الذهب ديالها، كان في الذهب عندها واحد السلسلة ما داو والو. واحد تيقول انا هادو راه صحابي راه كانوا معايا ومشينا راه ما درنا والو، انا ما درت والو. اي صبر ذاك التزيار كما قلت لكم بكري، فهمتوا التزيار اللي كان بكري، داك الشيء اللي حنا اللي دوز عند الدرك وفي يد البوليس وما هز عليهم ذاك الثقل، والضابط كان داز عليه ثقل. ماشي بحال اليوم الحمد لله، بحال اليوم الحمد لله واحد القوة ولات عند ضباط الشرطة القضائية، عند كاع الناس عندهم الصفة ديال الضبطيه، اليوم قضاة وعندهم شجاعة باش يحكم بالبراءة ويحكم بالمؤبد. شباب ما بقاوش تيخافوا، يحكم باللي كاين. انا ما تهضرش على واحد الشرذمه، واحد اربعة خمسة ولا ستة تيخرقوا تيقلبوا على الفلوس وكذا كذا، حيدنا من هذوك في العالم كاملين كاينين، تتخرج لهم طريفه. تنهضروا على بعض الناس اللي بالشجاعه ديالهم تيقدوا يحكموا بالبراءة بواحد القضية، الناس يقولوا واه مجرم، ولكن هو تيبحث وتيبحث وتيبحث وتيتاكد وتيحكم ما يجب الحكم به. وكاين ضباط الشرطة القضائية اليوم شباب الحمد لله تنشوفوهم ما تيخافوش، ما تيخافش، وتيدير اللي كاين وعنده الحجج وتيبني على الحجج. راه واحد القصة كنت عاودتها لكم واحد المرة، وحدين تعداو على واحد البنت ديال واحد الشخصية في الدولة كبير، تعداو على واحد البنت في الرباط واغتصبوها وداوها، وطيح فيهم واحد ولد واحد الشخصية كبيرة اللي ما قدوش عليه، حتى واحد ما قد عليه، لا المحكمة ولا القضاة باش يجيبوه، غير باش يجيبوه، غير باش يتصنتوا ليه. حتى وصل الامر المغفور له صاحب الجلال الحسن الثاني، وصل ليه الاخبار وعطى التعليمات ديالو، وتشد هذاك الولد والمحكمة دخلت فيه دخله صحيحه، صيفطوه للحبس 30 عام، طحنوه هو وصحابه، وبا مشى ليه المنصب ديالو. فهاد الحسن الثاني الله يرحمه. هناك ديك الضغط اللي كان هذاك الضابط، ذاك الضابط كان شوية مسكين، تنقول ما شادش راسو باش يخلي كل واحد لخاطرو، دار لهذوك اسيدي الاعتراف، دار لهذاك انكار، قدم هذاك بالانكار، هذوك مشاو بالاعتراف، بقاو في الحبس عند التحقيق. تحقيق عليه حتى هو نازل عليه او كوما دار مرت، كوما دار مرت كذا مرت كذا مرت كذا مرت كذا. هذاك الدري اللي تحكم. اللي بقى راه التحقيق اللي قلت لكم وكان باقي شاد في الانكار. عائلته دارت واحد المحامي، دارت محامي بالمعقول، دارت محامي ديال المعقول، دار محامي بمعنى الكلمه، محامي على الطريقة الفرنسية والطريقة الامريكية اللي تيمشي المحامي يبحث ويسول ويسقسي ويقلب على الحجاج. هذا المحامي هذا خدم خدمة بوليسيه، خدمة اللي خصو خدمة بصح. المحامي يمشي يبحث، مشى تيبحث في عين المكان، مشى عند ذاك الولد، جلس معاه في السجن، عنده حق يدخل عنده ويهضر معاه. فين كنتو في الضبط؟ فين مشيتو؟ انت شتي واقف مع شي وحده؟ شتي هذيك واقفة مع شي واحد في الغابه؟ شكون اللي يمكننا نسولو تما؟ قال لي راه كاين واحد العساس تيكون تما، عساس ديال المياه والغابات تيعس تما، راه كاين تيعاونهم، هذاك راه حتى هو كان تيشوف، نزلنا عليه سلمنا عليه تما. وهذا هذا العساس ما تذكرش عند الدرك، ما تذكرش عند البوليس، ولكن هذا العساس تذكر في السجن ما بينه وبين ذاك الدري. خرج ذاك المحامي ومشى لعين المكان فين وقعت الواقعه، مشى تيقلب حتى لقى ذاك العساس كما رشدوا ليه الاخر، عطاه اوصاف ديالو، مشى وسلم عليه وجلس معاه. قال لي بغيت نسولك، شتي نهار اللي كانوا الجدارميه جاو شدوا شي وحدين هنا وكذا وكذا وكذا، حضرتي؟ قال لي حضرت. قال لي وهذوك الدراري شنو بان لك انت؟ قال لي اسمع، انا راه خفت، انا ما بغيت ندخل كاع للشبوق، هذوك الدراري ما داروا والو، هذيك راه كانت مع واحد خينا لابس تريكو ابيض طويل وضربها جوج مرات تيطيح حدا الطوموبيل وهي تتغوت تيضربها وبقى تيضرب فيها. ها واحد الوقت هو يزيد، هي جابت معاه في الطوموبيل، وهذيك السيدة تجي ديما للغابه تنشوفها، من مرة تجي مع راجلها واحد الطوموبيل كحلة، ومرة تجي مع هذاك تا هو تيلعب مع الرياضة الاخر، مرة تجي راه هي وياه الطوموبيل البيضاء صايبها هي تجي تلعب مع الرياضه، ومرة سيدي راه تجي مع واحد السيد الطوموبيل كحلة في المخزن، هو في المخزن تجي هي وياه. المحامي رجع قدم واحد المطلب قضية التحقيق، تيطلب فيه تيقول ليه خص يحضر واحد الشهيد، ها سميتو حارس كان بعيد المكان. القاضي عطى التعليمات ديالو باش يحضر هذاك الحارس. العساس جا تيقول يا سيدي انا شفت واحد السيد كان تيضرب فيها، وهم كان تيضرب فيها تيضرب فيها، تيوقفوا تيبقاو يهضروا حتى تيضربها وما هي بعد مني. ودازوا هاد اربعة الناس هذوك اللي تشدوا، دازوا سلموا عليهم مشاو. وهاد المرة تجي بعض المرات مع هذاك، وبعض المرات تجي مع واحد السيد في المخزن، هذاك اللي جاب لهم ذاك الجدارمي اللي جاب في الاول وتيقول مراته وجاب مع الجدارميه، وانا كنت حاضر هذا الشيء كله تما، ولكن الدراري ما ضربوها شيء. دخلنا بحث جديد، جابوا المراة قضية التحقيق طلبها تحضر، تيقول لها السيد اللي كان معاك وضربك وكذا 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 وكذا. المراة قد تدخل خرج في الهضرة، لا هذاك السيد كان تيهضر معايا وتناقش معايا ومشى في حالاته. شكون هو هذا السيد؟ وهذا السيد تيقول لها كنت تجي معاك في الطوموبيل، كان تيتريني معاك، راه شحال هذه، راه سنة وانتم تجيو تما، راه تجي مع داك السيد. شكون داك السيد؟ لا داك السيد تنعرفو وصافي. بقات تدخل وخرج في الهضرة، دخل شك قضية التحقيق. قضية التحقيق هنا قال لي bon خصك تجيبي راجلك، جيبي عندنا راجلك هنايا، راجلك خصو يجي، حنا غنستدعيو وغادي يجي، لان هذاك السيد تجي معاه ديما، والسيد تيقول بان تجي، وجاب العساس وواجه العساس، قال لك ما تجيش مع راجل وانا نجيب حتى الشاهد. عندنا واحد كاع في مياه والغابات تيكون معايا، وتيشوفك من تجي مع هذاك وتيشوفك من تجي مع هذاك. قالوا جيبوه، جابوا داك ديال المياه والغابات. داك السيد كاع ما سيق خبر هو داك الضرب والجرح اللي وقع وداك الشداع والاغتصاب وديك التخربيقات. هذا كان ديما تيجي يجلس مع داك في ديك البراكه تبع المياه والغابات، حاصل الغابة، تدوز داك السيد هكذا وتسلم عليهم وهذا وهذا. قال ما تجي مع واحد خينا سيدي، هذا تجي مع جوج، مرة تجي مع واحد تتقول الراجل الله اعلم، ومرة تجي مع هذاك. شحال عطاتنا الماء وعطاتنا بعض المرات كاسكروت تجيبوا لينا، بعض المرات تخلي عندنا الطوموبيل قدامنا يقول ردوا البال. وذاك المرة حنا كنا جالسين، قال لي هذاك تيتكرس عليها، قلنا دبر راس هذاك تيجي هو وياه. قال لي جيبوا راجلها. لما جابوا راجلها اللي هو دركي، اش غيوقع؟ تم استدعاء الدركي، المرة الاولى ما جاش، الثانية ما جاش، الثالثة ما جاش، قال التحقيق على الحضور ديالو الزامي باش يحضر. ربما السيد هو تيصيفط الشيفور ديالو، تيوسيد مع الرياضة صديق ديالو شي حد، قال له خصو يجي، كل رجع مشى رجع. ولكن وصل الى السيد قاضي التحقيق والى المحامي، عبر المحامي دار واحد البحث وجا تيقول لقاضي التحقيق حنا اذا كان ذاك الدركي رجلها وتيجي معاها يدلي بما يثبت بانه رجلها، يجيب العقد ديال الزواج، خصو يجيب العقد ديال الزواج، خصو يحضر العقد ديال الزواج يجيب. هنا تم استدعاء الكوماندو وطلبوا منه باش يجيب معاه عقد ديال الزواج. كوماندون قال لهم انا كنا غادي نتزوج بها، ماشي ما غنتزوجش بها، حنا دايرين باش غنتزوجوا، ومرتي متفقه معايا انا غادي نتزوج بها ومرتي كذا كذا، ولكن باقي ما تزوجنا شيء. اذا هذه خليلتك، هذه ماشي مراتك، هذه خليلتك اللي نوضت عليها الحرب كاملة، خليلته. وهنا تيقول المحامي بطرق خاصة ديالو، المحامي ما عرفت كي دار وصلت الى، ولكن المحامي اللي خدم هذه القضية وصلت الى علم مرت ال commandant بان راجلها راه مع وحده، وهذيك الوحدة شوق عليها، وبانه تيستدعوا المحكمة من اجل داك الشيء، وان طلبوا الكاغيط. وجات واحد النهار واغتنمت واحد الفرصة امام المحكمة، هو غيحضر لواحد الجلسة مع خالد التحقيق من جديد، وهي تنوض عليه روينه تما في المحكمة. الروينه دخلت تتغوت، دخلت عند الوكيل العام وقالت له سيدي هذاك راه راجلي، ولكن هذاك ماشي مراته، ما بغاش تفارق معاه، شحال معاه شاده فيه كذا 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 كذا. الاخر ولا حاصل ذاك ال commandant تيقول ليه اعطينا قضية الكاغيط الزواج، ما عنديش، ما عرفت بها تعرفها، وانا ناوي نتزوج بها وانا هضر مع مراتي وعاد تنصوب بعض الامور، وتعرفوا حنا الامور عندنا في الخدمة معقدة باش تزوج مرة اخرى وكذا وكذا وكذا. إذن هذا عنده خيانة زوجيه، عنده خيانة زوجيه، انه تعتقد انها كان ناوي يتزوج بها وكان تيلعب مع الرياضة وتيديها، اذن عنده علم يكذب بانها خليلته، خليلته. ولكن شكون الثاني؟ شكون اللي ضرب هذاك؟ اللي ضرب هذاك اللي كان معها، اللي شافو عصا تيضربها، هذاك ما بانش. علاش ما بانش؟ لان المراة ولات تجيب الشهادة الطبية من نفساني لما تحضر الجلسات، راها في السبيطار، سبيطار ديال الامراض النفسية، راها في clinique، راها كذا راها كذا. ولا المحامي ديالها اسيدي المراة اصيبت بمرض نفساني، اسيدي اصيب بمرض عقلي، راه تتبع الطبيب ديال الامراض العقلية، راه كذا راه كذا راه كذا. وصدر الحكم رغم كل شيء، صدر الحكم في حق هذوك الدراري بربعه، صدر الحكم. هذوك الدراري تحكموا ب5 سنين، ب5 سنوات. السيد بقى شاد في الانكار ديالو، هذاك الولد بقى شاد في الانكار ديالو وشاد في المحامي ديالو، والمحامي تيغوت تيقول له سيدك راه خليلها، والولد اللي مشى معها راه خليلها حتى هو، راه كان معاها بانه مجرد خليل ديالها، وان هاد المراة ما حماق حتى بان الحقيقة، عاد ولات تمشي للسبيطار تجي وتحماق وكذا وكذا. ومشاو نقدوا الابرام، وذاك الدري اللي بقى شاد في الانكار دوز عام ونص، عام ونص دوز وخرج، ولكن صحابو مساكن ما خرجوش، بقاو في الحبس ما خرجوش. وتخرقت هاد l'affaire هادي، النفوذ، الشطط، استعمال السلطة اللي قام به ذاك الدراكي اللي مشى لقى القبض على ناس وما عندوش حق يمشي، عندك حق كان يشدهم بقى في عيد، ما كان تيديهم البوليس، ما كانش يديهم المخفر ديال الدرك الملكي وبدا يبحث معاهم اولا عاد سلمهم الشرطة. ما كانش يكذب، ما كانش يكذب على القضاء، على الناس ديال، على القاضي، ويقول لي سيدي هذه مراتي، وفي الاخر بانه خليلته، وتيقول بانه جاب التنازل عند مراته بانه ما تيخونها شيء، وذلك اللعبة بانه تنازلت ليه مراته. وتيقول بان رغم كل شيء الناس اللي تعرفوه، الادارة ديالو او المؤسسة اللي تابع لها اي الدرك الملكي، اتخذوا في حقه عقوبه صارمة، وخفلت من المحكمه، ما طاحش باش يطيح في المحكمة هو ويتعاقب على ديك الهزة اللي هزها من تما، ما عندوش حق، وتعاقب على الكذوب اللي كذب، ولكن تعاقب عقاب كبير، عقاب اداري كبير. وما كانش نبينوا هذا العقاب، انا عارفه ان ربما نخليوه بركة، داكشي اللي عطاوه يكفيه وفلت. ولكن هذوك الدراري كلاو عصا، كلاو عصا. الدراري مشاو 5 سنين ودوزوا مساكن شي 3 سنين كما قال لي واحد، وخرجوا، خرجوا مشاو تشتوا. وهذاك الولد اللي تحكم بعام ونص مشى لليبيا، لما خدم مشى لليبيا وخدم في القصر ديال القذافي، وكان دري معقول وثابت وخدم، ودوك الناس اللي خدموا معاهم تما حبوه، ودار فليسات وجاد المشاريع. الحمد لله دابا عنده مشاريع. هو اللي فكر واحد العميد قال لي الخراز خصو يهضر عليا وقضيتي، وهذاك العميد عاش ديك القضيه، قال لي انا غنقولها حيت عشت معاك فيها، غادي نقولها ليه. وكان اتصال بيني وبين دوك الناس هاتفيا، لانه تاكدت من انه هذوك الدراري مساكن مشاو ظلما. شنو دارها؟ دارها استعمال السلطه، السلطة استعمل هذا الضعف ديال تابع الشرطة القضائية. لا تنهضر مع ضباط الشرطة القضائية وهذا، وما تخلعش صاحبي وما تكونش طرف، وانت ضابط الشرطة القضائية ولا في الدرك الملكي تحت لك واحد l'affaire، هذا ما يخلعك شي واحد، هذا راه هو فلان، هذا راه هو كذا كذا، هذا راه هو كذا كذا.